الشاعر ابن الأكابر. ليش اصفن عليك من احكي وياك؟ ليش اصفن عليك من احكي وياك؟ وانسى الدنيا من نوقف سوي. وليش ارضى بجروحك وانا ممنون؟ برايك ليش متحمل هلاذي؟ وليش اتمنى اشوفك اسعد انسان؟ وليش اتمنى اشوفك اسعد انسان؟ حياتك بس سعادة وهاي هي. اذا فد يوم شفت بعيونك دموع، اذا فد يوم شفت بعيونك دموع، ادعي من الله تاخذني المنية. هسه فهمت حكي وشقصد انا بيه، هسه فهمت حكي وشقصد انا بيه. احبك يعني ما بين علي، احبك يعني ما بين علي.